السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو هذا اليوم غادي نهضروا على dentifrice ديال la gamme ديال بيوميد 2 في 1. بالنسبة لهذا معجون ديال الأسنان، فهو صراحة الناس اللي جربوه عطى واحد الفعالية، حيت فيه dentifrice وفي نفس الوقت bain bouche. بالنسبة لهاد بيوميد هذا كاين جوج ديال الأنواع، كاين بيوميد charbon كما كتشوفوا في الصورة، وكاين بيوميد blancheur مبيض. بالنسبة لها بيوميد هذا، الناس تيستعملوه صراحة لقاو واحد الفعالية على حساب السنان ديالهم. كيحيد الرائحة ديال الفم، يعني كيحيدها، وفي نفس الوقت يعني كيقوم يعني الناس اللي عندهم مشكل ديال الاصفرار ديال الاسنان كيحيدهم، حتى داك الجير اللي تيكون يعني في الاسنان كيحيدو، وكيعطي واحد الفعالة مبهرة وزوينة. بالنسبة لهاد بيوميد هادي، هاد dentifrice فيه تقريبا 75 ملي، يعني واخا تشوفوه في الحجم ديالو صغير، ولكن بالنسبة يعني للفعالية ديالو زوينة بزاف، حيت انا شخصيا جربته، زوين بزاف صراحة عجبني. وكتلقاوه في les parapharmacies، شي صيدليات، وكذلك في les pharmacies. بالنسبة للثمن ديالو 60 درهم في ال parapharmacie. هذا يعني داير 60 درهم charbon، و blancheur غادي تلقاوه ب55 درهم على حسب les parapharmacies. كما قلت لكم، هاد بيوميد هذا اللي هو dentifrice في نفس الوقت charbon، يعني في نفس الوقت يعني bain bouche. بالنسبة لل fabrication كما قلت لكم فهو اسباني. بالنسبة لهذا لمدة الاستعمال يعني 12 mois، يعني عام، ولكن تقريبا une fois مثلا تحلو هذا بيوميد هادي كتحيدو لي ديك la garantie، يعني تما كيبدا داك العد التنازلي، حيت ما يمكنش dentifrice يعني يبقى عندكم عام. ضروري يعني كل عام كتغيروا dentifrice باش يعني تحافظوا على اللثة ديالكم وكذلك على التبييض ديال الاسنان ديالكم. بالنسبة لهاد البيوميد هذا راه يعني original، ماركة original. هذا هو ال code barre ديالو كما كتشوفوا، هذا هو code barre. يعني اللي هو واحد la gamme الصراحة اللي كتستحق يعني باش تجربوها. هاد بيوميد هذا يعني ماشي فقط عندهم les dentifrices، عندهم des gels intimes، عندهم بزاف ديال les gammes، بزاف ديال البرودويات تيكونوا في ال parapharmacie، شبه صيدلية. هذا مكان، يعني هذه هي العلامة الصحيحة. الا لقيتو مثلا شي بيوميد يعني fake، يعني مقلد، يعني ما تشريوش. هذه هي يعني العلامة ديالو، هو راه معروف، حيت كاين بعض les produits كيديروا بحالهم، تلقاهم يعني بحال بحال، ولكن المشكل في يقدر مثلا تاخذ في نفس l'emballage، ولكن المشكل في la texture ديالو، هذاك هو المشكل. حيت بحال هاد المسائل كاين اللي تيبيعوا ليك des produits اللي هما fake، يعني مقلدين. هذا ما يعني ما كنصحكمش يعني تشريو produit غير هكاك عشوائي. من الاحسن تاخدوه في ال parapharmacie ولا في الصيدلية، هذا مكان، حيت هذا من عند الشركة الى الزبون. الناس صيفطوا لي بزاف des commentaires، بزاف ديال les commentaires على هذا ال produit هذا ديال dentifrice ديال بيوميد، كما كتشوفوا 2 في 1. صراحة يعني كاين في ال départ اللي دخل بواحد le stock اللي هو كتير، من بعد ولا تقطع. دابا لا، يعني ولا دابا موجود عاوتاني disponible هاد الايام، حيت هو دغيا تيخرج كلشي، يعني كيسول فيه، يعني كيسولو على ال produit واش كاين، واش دخل ولا باقي. هذا ما كان. بالنسبة لهاد البيوميد هذا يعني موجود حاليا في ال parapharmacie. يعني كنصحكم يعني الناس مثلا الى تاخذ هاد la gamme هادي، يعني ماشي اي فيديو حنا كنديرو في la chaîne، يعني ماشي اي فيديو هكاك ولا كنتخلصوا عليه ولا داكشي، راه داكشي ما كاينش. بالنسبة لهذا فقط، يعني الناس باش dentifrice داير بحال واحد l'écran ديال الشمس، c'est يعني ديما يعني خصك تغير dentifrice ديالك يعني chaque 6 mois، يعني وال brosse حتى هي chaque كل 6 شهور خصك تحيدها على الاقل، حيت كاين كاع اللي كتبقى عنده عام، ولكن داكشي ماشي ما تيكونش صحي. dentifrice يعني كل 6 mois تغيرو، وتاخد كذلك dentifrice اللي يلائم مع اللثة ديالك باش ديما سنانك تحافظ عليهم، حيت اللثة هي كلشي، يعني هي السنان. هذا ما كان. اللي عنده اي اقتراح، اي سؤال، اي يعني استفسار، طرحوا لي في ال commentaire، انا غادي نجاوبو شخصيا. كما قلت لكم، يعني ما غاديش تندموا على هاد ال dentifrice هذا الا خديتوه. يعني صراحة يعني بالثمن هو raisonnable، الثمن مناسب، يعني كتلقاوه في ال parapharmacie. يعني كنصحكم تجربوه. هذا ما كان، هادشي يعني ماشي اشهار ولا شي حاجه. اللي عنده اي استفسار، كما قلت لكم، يطرح ليا في ال commentaire، انا غادي نجاوبه شخصيا. هذا ما كان، نديرو عليه واحد petite review. كما كتشوفوا، هادو المكونات كتكون من هذا dentifrice هذا. الصراحة حتى يعني le design ديالو باش تخدم فهو يعني مزيان، ممكن ديرو في الجيب، في ال sac، يعني ماشي بحال دوك les dentifrices اللي تيكونوا كبار. هذا يعني زوين بزاف. شتي الصبع ديالي. يعني حتى من ناحية الاستعمال ديالو مزيان، ماشي شي dentifrice اللي تيكون كيشد المسافة ولا شي حاجة. هذا ما كان. هذا ما كان، وتبارك الله عليكم. خليو لي شي commentaire زوين، وشكرا بزاف على التعليقات ديالكم اللي كتفاعلوا مع الفيديوهات. هادشي اللي كاين، تبارك الله عليكم.